ويلاه ويلي ويلاه ويلي. إيه. علينا يا احبابي مرعود ومثل برقا تحدر، مرعود يا عمي. يا بعدنا يا احبابي مرعود ومثل برقا تحدر، مرعود هلا بخضر، هلا هلا. يا يابا خديد وورد يزهي. اي. خديد وورد يزهي ومرعود وحلف وما ضاق عوج الرقاي. طيب يا ابو خضر، طيب والله. الحلف وما ضاق هو عوج الرقاي. تسلم. صوت ابو خضر مثل نبيت المعتق، كل ما عتق بيطيب، كل ما عتق بيطيب ابدا. الرياق يا ابو محمد رياق معقدة تصبح ومرة. ومرة. أنا رياق معقدة تصبح، رياق معقدة تصبح ومرة، ويوم نجي ديار لكم ومرة ومرة ومرة، أنا مرة بجي على حالي ومرة ومرة أقول الولف أغلى من الدهاي. يعني أبو الدهب، يعني أبو الدهب. الله أكبر، الله أكبر. العين أقول الولي أغلى من الدهاي. تسلم. تسلم بخضر، قلت تسلم. تعال تعال يا أبو محمد لأوفيك. ايش؟ سلمت. تعال يا أبو محمد، يا أبو محمد بحث عيني يا أبو تسلم، محمد. تسلم عينك يا أبو خضر، تسلم عينك. قلت تعال يا عشير العمر. الله. 12/12/2010 مع المطرب الشعبي الكبير الفنان أبو خضر المغربي. أهلا وسهلا بأبو خضر. تعال يا أبو محمد، تعال يا أبو محمد، تعال يا عشير العمر. حياك بخضر. لا أوفيك، لا أوفيك، لأني ما شفت بالعمر لو فيك. تسلم، تسلم بخضر، تسلم والله، والله تسلم. تعال يا أبو محمد، لو فيك، لو فيك، لأني ما شفت بالعمر لو فيك. أنا بدري يا روح الروح، لو فيك تجيني جيت عجناح السحايا. طيب، طيب، طيب. تسلم. الله أكبر، الله أكبر يا أبو خضر. الله أكبر يا أبو خضر. أنا بدري يا روح الروح، لو فيك تجيني جيت عجناحي. الله أكبر، الله أكبر. أنا يا أبو تجيني جي. جناح السحايا. ولك يلعن ابو كل شيء ما بيحبك يا ابو خضر. من وراء الكاميرا ابو علي قاسم يحدثكم. نحن الان في جلسة في المحل بدون موعد ولا اي شيء. ابو خضر شرفنا وجل عنا، وقيادينا عم نشرب كاس الشاي. يا اهلا وسهلا بوجود ابو محمد صائب. واليوم الأحد 12/12/2010. أهلا وسهلا أبو خضر. قال يا أبو محمد ضل راسلني، يا أبو محمد ضل راسلني تراسلك، يا أبو محمد ضل راسلني تراسلك، حنين وتوب المقصب تراس. الله أكبر، الله أكبر. يا أبو محمد ضل راسلني تراسلك، حنيني وتوب المقصب تراس تراس لايك، نجلك يا ابو محمد اني لقطع ترسلك الحديد ولو فتك بي المصيا. وينه وين هلا؟ الله اكبر، الله اكبر. عن الحديد ولو فتك بي المصيا. حلو حلو حلو، عسل عسل عسل. قال يا ابو محمد حاجة تبدل. ايه يا ابو محمد حاجة تبدل للجهار بي بي بيك. بل جهار بيك بيك. ايه للجهار. يا ابو محمد حاجة تبدل للجهار بيك، وبيك على كل البشر بيك. بيك صار بيك يعني. بيك بيك. عشت ابو خضر، تسلم ابو خضر. تعيش تعيش. يا ابو محمد حاجة تبدل الجهار بيك، وبيك على كل البشر بيك. بيك رحمة الله علي كان عيش. بيك لأنه كان زهرة هالشباب. عاش. الله أكبر. جواهر جواهر أبو خضر.